سيتم اغلاق حسابك على يوتيوب بعد 7 ايام. الكارثه اللي بيقع فيها جميع منشئين المحتوى، او بمعنى اصح العديد من منشئين المحتوى، واللي هنلاقي منها في رمضان 2025 هنلاقي قنوات كتيره جدا على منصه اليوتيوب بيتم اغلاقها وبيتم ازالتها اصلا من منصه اليوتيوب. ده بسبب الحاجات اللي انا جاي اتكلم معاك عليها النهارده، اللي بيستخدمها العديد من منشئين المحتوى لغرض ان هم يجلبوا المشاهدات ويجلبوا المشتركين على قنواتهم. ايه الموضوع يا عم هشام؟ تعال نقرا مع بعضينا كده وهفهمك الدنيا فيها ايه واحده واحده. 4 انذارات بسبب انتهاك حقوق الطبع والنشر. سيتم اغلاق قناتك على يوتيوب قريبا، بالاضافه الى اي قنوات مرتبطه بها الا في حال حل الانذارات، وخلال هذه الفتره لن تنتهي صلاحيه الانذارات ولن تتمكن من تحميل فيديوهات جديده. ايه الموضوع ده؟ الموضوع ده بكل بساطه ان بمعنى اصح كده في محتويات، المحتويات دي بتبقى مخالفه لارشادات المنتدى، ومش بس مخالفه لارشادات المنتدى، لا ده بيتعرض كمان القناه ان هي تاخد حقوق طبع ونشر. طب ايه هي المحتويات دي يا عم هشام؟ محتوى الملخصات، سواء الملخص ده ملخص لكره قدم او ملخص افلام او ملخص مسلسلات او ملخص برامج. بيجي العديد من منشئين المحتوى بيطلعوا بيعملوا القنوات بتاعتهم انها قناه ملخصات، وطبعا زي ما احنا عارفين اي قناه بتتحط تحت كلمه ملخصات بتجيب مشاهدات، وبتجيب حرفيا مشاهدات طائله، وده اللي بيسعى له منشئين المحتوى ان هم يجيبوا على قنواتهم يجيبوا مشاهدات كبيره جدا وباعداد مهوله، فبيتجهوا ان هم يعملوا محتوى ملخصات، سواء بقى كان الملخص ده ملخص برنامج ما، ملخص فيلم ما، ملخص مسلسل ما، ايا كان الملخص اللي هيعمله ايه هو. بيجي بيروح عامل القناه بتاعته او عامل الفيديو بتاعه، وبيجي بيروح واخد مشاهد من المسلسل او من الفيلم او من المسرحيه او من البرنامج او ايا كان، وبعد كده يبدا ان هو يعلق عليه بصوته. بعد كده ياخد الفيديو يرفعه على القناه بتاعته على منصه اليوتيوب، يتفاجئ بعد كده ان هو بيلبس انذار في الثاني في الثالث في الرابع في الخامس كمان، وساعتها ده الفخ اللي هو بيقع فيه، ان بيلاقي ان قناته كامله اتزالت من على منصه اليوتيوب. وهنا بقى الموضوع بينقسم لشقين بمعنى اصح. ايه هم الشقين دول؟ الشق الاولاني ان انت ممكن تكون واخد انذار حقوق طبع والنشر او انذارات حقوق طبع والنشر من الشركه اللي ماسكه اصلا المسلسل اللي انت بتلخصه او بالبرنامج اللي انت بتلخصه، يعني بمعنى اصح صاحب المحتوى اللي انت بتلخصه هو اللي ممكن يكون عاطيك الانذار. والحاجه الثانيه انت ممكن تكون اصلا واخد بلاغات كتيره جدا ان في اشخاص مبلغه عليك، بمعنى اصح في مشاهدين مبلغين عليك، وساعه المشاهدين دول لما بيبلغوا عليك ويجي بعد كده اليوتيوب يبدا ان هو يراجع ويلاقي ان فعلا المحتوى ده مش محتوى اصلي ولا محتوى حصري ملك ليك، بيبدا بعد كده ان هو يزيل قناتك من على منصه اليوتيوب بدون اي سابق انذار وبدون اي سابق تحذير. يعني ما بتاخدش انذارات عشان القناه تتقفل، ما بتاخدش تحذيرات عشان القناه تتقفل، انت يا دوبك بتنام وبتصحى بتلاقي القناه اتقفلت تماما من على منصه اليوتيوب. وهم دول الشقين اللي انا جيت بقول لك عليهم. طيب في الحاله الاولانيه انت عشان تبدا انك ترجع قناتك انت لازم تحاول انك تتواصل مع المدعي، او بمعنى اصح تتواصل مع مالك حقوق الطبع والنشر، بحيث ان انت تحل معاه الموضوع ويقدر ان هو يشيل لك الانذارات من على قناتك، وساعتها قناتك هتبدا ان هي ترجع تاني بدون اي مشاكل. وساعتها اليوتيوب هنا ملوش اي دخل اطلاقا، لان اليوتيوب مش بيدخل في اي نزاعات، او بمعنى اصح ما بيحطش نفسه كطرف ثالث. يعني انت دلوقتي واخد انذار من قناه او من منشئ محتوى او من شركه ما، اليوتيوب هنا ملوش دعوه، يقول لك حل مشاكلك مع مالك الحقوق، وانت لو حليت مشاكلك مع مالك الحقوق كده كده القناه بتاعتك هترجع بدون اي مشاكل اطلاقا. حد هيجي دلوقتي يقول لي طبعا عم هشام انا دلوقتي واحد صاحب قناه ملخصات، انا مثلا القناه بتاعتي ملخص كوره، انا دلوقتي القناه بتاعتي ملخص افلام، ملخص برامج، ملخص مسلسلات، ملخص اي حاجه في الدنيا، انا بعمل الملخصات دي وباجي بحط عليها صوتي. عايز اقول لك هنا ان صوتك مش كفايه، يعني صوتك مش كفايه ان هو يعمل لك استثناء من حقوق الطبع والنشر. دي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه لازم تبقوا عارفين ولازم تبقوا متاكدين بنسبه 100% ان الشرق الاوسط عندنا مفيش حاجه اسمها سياسه الاستخدام العادل، والكلام ده انا بقوله على مسؤوليتي الكامله. مفيش حاجه في الشرق الاوسط اسمها سياسه الاستخدام العادل، ان انت تستخدم ثانيه او تستخدم ثانيتين او تستخدم 3 ثواني او تستخدم 10 ثواني او 15 ثانيه، الكلام ده مرفوض. يحق لمالك حقوق الطبع والنشر ان هو يديك انذار طابع زمني على الجزء اللي انت واخده من الفيديو بتاعه، يحق لمالك حقوق الطبع والنشر ان هو يشيل لك الفيديو كله بناء على كام ثانيه بس انت واخدهم من المحتوى بتاعه. فعلشان كده من فضلكم محدش يتجه ان هو يعمل كده. وليه بقى انا كنت بقول في اول الفيديو ان الموضوع ده هنلاقيه في شهر رمضان؟ لان في ناس بتيجي بتعمل حاجه خبيثه جدا، وايه هي الحاجه دي؟ ان هو بيلجأ ان هو يغير المحتوى بتاعه مع دخول شهر رمضان. يقول لك بقى الناس متجهه للبرامج الكوميديه والبرامج اللي بتتعرض على التلفزيون، ومتجهه كمان لان هي تتفرج على المسلسلات، فانا هبدا ان انا استغل الترند ده عشان اجيب على القناه بتاعتي مشاهدات، وهبدا ان انا اطلع اعمل ملخصات، وبيبدا ان هو يجيب المشاهد، بيبدا ان هو يدمجها مع الفيديو بتاعه ويعلق عليها بصوته. ساعتها كده انت ممكن تاخد انذارات بحقوق الطبع والنشر في اي وقت. وغير كده كمان
جدا انت ممكن ان انت تاخد محتوى معاد استخدامه. لو في حاله ان انت ما خدتش انذارات بحقوق الطبع والنشر، انت ممكن تاخد محتوى معاد استخدامه، مش بس انذارات بحقوق الطبع والنشر. يعني انت في كلتا الحالات انت 100% غير امن اطلاقا. طبعا مش هم دلوقتي انت كده قفلتها لنا بمعنى اصح من الناحيتين. الناحيه الاولانيه ان انا صوتي مش كافي ان هو يغنيني عن حقوق الطبع والنشر اللي انا اخدها او انذارات حقوق الطبع والنشر اللي انا اخدها، والحاجه الثانيه انت برضو جيت قفلتها لنا وقلت لنا مفيش حاجه اسمها سياسه الاستخدام العادل. هل في طريقه امنه اقدر ان انا اعمل بيها الملخص بدون ما يحصل لقناتي اي حاجه؟ وساعتها هنا هقول لك الحاله الوحيده اللي انت تقدر انك تكون فيها في امان وانت عايز انك تعمل ملخصات وبتحب انك تعمل ملخصات، اطلع قدام الكاميرا واتكلم بنفسك. اطلع قدام الكاميرا، حاول انك تعمل تلخيص بنفسك. ما تستخدمش مشاهد من اي مسلسل، ما تستخدمش مشاهد من اي كرة قدم، ما تستخدمش مشاهد من اي برامج، ما تستخدمش صور محطوطة او مدموجة داخل الفيديو بتاعك، لان برضو المحتوى الصوري لو ما فيش عليه قيمة انتاجية وقيمة منتجية وقيمة تعليمية بنسبة 100%، وحسست اليوتيوب فعلا ان هو بيراجع الفيديو ده ان الفيديو ده فعلا عليه قيمة تعليمية كبيرة جدا، ساعتها برضو ممكن ان قناتك لو ما اخدتش انذار على الصور اللي انت مستخدمها، لان الصور اللي انت مستخدمها يحق برضو المالك حقوقها ان هو يديك انذار بحقوق الطبع والنشر. فهي لو ما اتقفلتش برضو القناة بسبب حقوق الطبع والنشر اللي انت خدتها على الصورة، لا ممكن تتقفل من اليوتيوب ان ده محتوى صوري، والمحتوى الصوري اصلا بيعتبر ضمن المحتوى المعاد استخدامه ومش مقبول اساسا في تحقيق الربح الا لو متضاف عليه قيمة انتاجية وقيمة منتجية وقيمة تعليمية. لان اليوتيوب مش منصة صورية، يعني اليوتيوب مش منصة صور، لا اليوتيوب منصة فيديوهات. فانت ما تجيش تروح مرصص لي الصور كده على المونتاج وتيجي تقول اصل ده فيديو وتدمج معاها صوتك او تدمج معاها موسيقى وتقول اصل ده فيديو. لا ده مش فيديو. الفيديو ان انت تحسس ان اليوتيوب ان الفيديو اصلا في حركة، في حاجة بتتحرك، في مشاهد بتتحرك، في شخص قاعد بيتكلم بيتحرك، هو ده الفيديو بالنسبة لليوتيوب. فانت لو عايز تعمل محتوى صوري لازم تضيف عليه بقى القيمة الانتاجية والمنتجية دي، ان انت مثلا تعمل زوم ان وزوم اوت، ان انت تعمل مؤثرات انتقالية، ان انت تعمل اي تأثير على الصورة بحيث انك تخليها متحركة وتحسس اصلا اليوتيوب ان ده فيديو مش صور. فمش عايزك من فضلك انك تتجه لاي حاجة من اللي انا جيت قلت لك عليها النهاردة. حاول انك تاخد بالك بشكل كويس جدا. حاول انك تاخد بالك برضو من الحاجة اللي انا هقول لك عليها دلوقتي، لان في بعض محتويات بيحاولوا ان هم يعملوا برضو اذكياء مع اليوتيوب، ولكن اليوتيوب يا جماعة والله اليوتيوب مش منصة غبية. احنا مش بنتعامل مع منصة غبية اطلاقا، احنا بنتعامل مع منصة بتدقق في كل حاجة. لازم المنصة اللي انت عليها لازم يكون محتواك اصلي ومحتواك حصري بنسبة 100%. يعني ايه محتوى اصلي ومحتوى حصري؟ يعني محتوى انت اللي بتنشئه من A to Z، المحتوى من الاول للاخر المحتوى ده بتاعك انت ويخصك انت، سواء صوتك او تصويرك او مونتاجك او اي حاجة بتمتلكها جوه الفيديو تكون بتاعتك انت. في بعض منشئين المحتوى بييجوا بيروحوا عاملين حاجة لطيفة جدا، يجي مثلا المحتوى بتاعها يكون محتوى طبخ، تيجي تروح حاطه الفيديو بتاع الطبخ وتروح حاطه مع اول الفيديو في المونتاج تروح حاطه مثلا مسلسل او حاطه مثلا فيلم او حاطه مثلا برنامج ما، وتيجي بعد كده تروح رافعه الفيديو على منصه اليوتيوب. اول لما الفيديو يبدا يجي عليه مشاهدات تدخل من اداه التعديل جوه تروح قص الجزء اللي هو مش ملك ليها وتسيب الجزء اللي هو ملك ليها. ساعتها برضو انت قناتك ممكن يتاثر عليها بالسلب وممكن يتم اغلاقها من قبل اليوتيوب وممكن تخرج من تحقيق الربح لو هي محققه ربح وتخرج محتوى معاد استخدامه. وفي حاله لو الفيديو اصلا لسه موجود على القناه بتاعتك وانت لسه ما عملتيش الجزء اللي هو بتاع اداه التعديل ان انت ما قصتيش الجزء اللي هو مش ملك ليكي، ممكن ساعتها برضو الفيديو بتاعك يتعرض للمطالبه بحقوق الطبع والنشر، وساعتها كده انت تبقى خسرتي كل حاجه وخسرت المحتوى بتاعك من A to Z بسبب غلطه تافهه انت عملتها لغرض بس انك تجيب على الفيديو بتاعك مشاهدات، وان انت كده فاكر ان انت عملت ذكي مع اليوتيوب. ولكن والله اليوتيوب خلال الفتره اللي احنا فيها دي ما بيرحمش حد. وعشان تقدر انك تحل مطالبات حقوق الطبع والنشر او انزالات حقوق الطبع والنشر لازم انك تبقى عارف انت بتعمل ايه. عشان تقدر انك تسحب المطالبه من خلال الاشعار المضاد اللي بيتقدم لازم انك تكون عارف الاشعار المضاد اللي انت بتقدمه ازاي عشان يقدر ان اليوتيوب اصلا يقبله، لان اليوتيوب ما بيقبلش اي اشعارات مضاده. اليوتيوب ما بيقبلش اي اشعارات مضاده. ليه يا عم هشام؟ لان كل محتوى بيبقى ليه حاجه معينه، كل محتوى بيبقى ليه اشعار مضاد معين، كل محتوى بيبقى فيه كلام في الاشعار المضاد انت لازم انك بتقدمه ولازم انك بتقوله عشان اليوتيوب يبدا ان هو يقتنع بيه ويبدا بعد كده ان هو يشيل لك الانذار ويبدا ان هو يرجع لك الفيديو بتاعك من اول وجديد تاني. فالاشعار المضاد في حد ذاته
ذاته مش امان بنسبه 100% في حاله لو انت مش عارف انك تقدم الاشعار المضاد ده. هو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده، اللي حبيت ان انا اعرفكم الخطا اللي بيقع فيه كتير جدا من منشئين المحتوى. ربنا يحفظكم جميعا ويحفظنا جميعا. ارجوكم خلي بالكم من الموضوع ده، لان الموضوع ده مع اليوتيوب دلوقتي مفيش معاه اي هزار تماما. لو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.